السلام عليكم خوتي، كي دايرين خواتاتي اللي داخل الوطن وخارج الوطن؟ كي راكم دايرين؟ نهاركم مبروك. غادي ندير معكم ال sirop نتاع البسبوسه. عندي هنايا جوج كيسان د الماء، كاس عامر ديال السكر حبيبات، واحد ما عامرش، حامض القشره. المقادير ديال البسبوسه: عندي 3 د البيضات، ندير وحده صغيرة غير ديال المقله. عندي 4 الكيسان ديال السميده، جوج كيسان تاع السنيده، غادي غير ندير غير كاس وربع حليب، مليحة، الزيت، جوج خمارات. السميده هي رملتها هنايا بالزيت، كاس ديال الزيت، البيض، السنيده ضربتهم بوحدهم. دابا غادي ندير الحليب وجوج خمارات، ومن بعد نخوي عليهم السميده ونكمل على الخليط. دابا هي السمبوسه ديالي طابت، بسبوسه، pardon سمحوا لي كنقول لها السمبوسه. البسبوسه ديالي هي طابت، ال sirop واجد، غادي نسقيها معكم. بسم الله على بركة الله. هي البسبوسه ديالي دابا انا طيبتها، سقيتها بال sirop ديال الحامض، النكهة ديال الحامض، زوقتها بالكوك. انا دابا كنقطعها كنستفها ندير اللمسة الاخيرة في بلاطو. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم يا ربي. ودابا هي البسبوسه ديالي انا قطعتها، درت لها اللمسة الاخيرة، انا كنشاركها معكم. كنتمنى تدخلوا معايا اليوتيوب ودعموني، ديروا لي لايكات، ديروا معكم كومنتات الا جات على خاطركم فضلكم. كنتمنى لكم التوفيق والسعادة، مع السلامة، الى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله. الله يهنينا ويهنيكم ان شاء الله يا ربي. يلا خوتي خواتاتي، مع السلامة.